المرة هذه حابين نصوركم معناتها جماعة الانتحار، النقل الجماعي هذاك. راهو التليفون شادو صديقي، راهو باش نبداو واضحين. انظروا كيفاش يمين يسار. Bon، باش يعلقوا، باش يقولوا حتى لا ولا تستعمل في التليفون. انا قلت لكم راهو التليفون شادو شكون بجنبي، معناتها راني مانيش انا. Bon، les zigzags، مانيش نزقزق خاطر نستعمل في ال clignotant. اما هاكا حبيت نوريكم النقل الريفي ولا نقل جماعي. هو اصلا كان نقل ريفي، معناتها تو بدلوه نقل جماعي. التسمية مش مشكله، اما المشكلة ديما في العقلية وخاصة في الشخص اللي يسوق. باش نزيد نحاولوا نتبعوه اكثر وتو تشوفوا الطرايف. باهي، فتنا الثكنه نتاع العوينه، او من اليمين مشى لليسار. نحاولوا نتبعوه شويه، نسيس رواحنا بالطبيعه. يرجع لليمين بالطبيعه، يدوبل على ال bas-côté. الله غالب، انا مش نتجاوز القانون. تحب تشكو بيا مش مشكله، ما على الاقل الناس اللي تحب تفهم، راهو كي تحب توثق حاجة راك parfois مطالب باش تنجم. باهي، بعد ال bas-côté اللي هو bande d'arrêt d'urgence هذاك المخصص للحمايه، يرجع يبقى بين البنين، مازال يواصل معناتها في المخالفات نتاعو. راني بعيد عليه. Bon، الله غالب، راني متجاوز القانون، اما راني نتجاوز باش نوثق لكم عملية من عمليات تاع اللي يتسموا في رواحهم ولا يستخيلوا رواحهم اللي هم ابطال فوق القانون وانهم اكثر عباد ربي معناتها يعرفوا يسوقوا. للامانة ما نجوش نتبعوا، معناتها سرعة كبيرة برشا. هذا اللي يحدث في كياساتنا. هاكا باش جماعة ال car نتاع على الجزائريين المرة اللي فاتت ما يتغشوش. باش نحاول نخلط عليه ولو انه صعيب صعيب. معناتها les bandes هذاكم اللي تشوفوا فيهم يجري عليهم، كل شيء كل شيء، وحده في الطريق، وحده في الطريق، وما نجمش نخلط عليه للامانه. بالرغم راني انا توا معناتها قداش نمشي 90. Bon، هنا vitesse محدد.